هاي ام تزوج وابنها بس هذا الولد عندها. الله. وورا يوما حصل انفجار واستشهد الولد. هو خرج من وقت فلا منتصف الليل ما يرجع للبيت، خابرته ما يفتح خط، فخابرت احد الاصدقاء فجاوبها الو الو، ها اسمع من وياي؟ اظن مبحوح صوته ما عرفته. ام صويح بك، ام اللي يجيب الزاد، ام العزة بالربعة بضحكته، هاي فلان شاع الريس كم وين؟ تو معرس وفرحانة مرته. هاي صويح بابني، صويح بابن الولد شاوين؟ مو شو الامس سوينا زفتي. الله عليه. على وليد القلب بالدقة تعبان، ابنك مات، اي مات وتحضرت دفنته. والله. شنهي؟ شنهي الموت قادر على العراريس؟ الله. بحضن الهسن شان الحضنت. الله. بنت عمه اجت، بنت خاله وياه، بس الفرحة كلها بشفة اختي. الله الله الله. بعد وجه العرس بوليد مملوح. وبعد لون الفرح تارس غرفته. الله. ابن الزين، ابن بكلهن وياي، ابن العوز، العوز مرسوم بصفنته. ابن عقال ابوه ولسان ديوان، يلبس بخت ابوه تقتل كشخته. الله. ابن الما يطخ الراس، الما يطخ الراس يا مناس. مو شجواد ويذل الفشلته. ملك الموت ليش؟ ليش؟ ليش وليده مو شاب؟ هو الشاف من عمره واخذته. الله. ما تارس جيوبه، تارس العين. اي ما تارس جيوبه، تارس العين، تارس العين. لاح العنب جفه وهاي سلته. الله. لاح العنب جفه وهاي سلته.